عسلامة البنات، شنحوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وصحة وعافية. ان شاء الله عيدكم مبروك وكل عام وانتم حيين بألف خير. باش نشارك معاكم ان شاء الله ال vlog نهار العيد كيفاش عديتو. اول حاجة بديت نوريكم في ال outfit نتاع بنتي، او من l'accessoire، من اللبسه، من كل شيء. اي شرايكم؟ اعطيوني رايكم. ولهنايكا احنا نهار العيد بنتي تقوم الصباح تلقى في فرشها les jouets متاعها متاع العيد، ناخذوهم لها قبل بنهار ولا نهارين، وكي تقوم تلقاهم بحذاها. الفرحة هذيك ما نحكي لكمش حاسيلو. ايكا ومن بعديكا دخلت لبيتي، بديت نحضر في skin care متاعي وفي المكياج متاعي، الحاجات اللي نستعملهم الكل حطيتهم باش نفهم روحي وما ننسى حتى étape. ماكم تعرفوا عيادي لازم كل شيء parfait. ولهنا هي كتعديت لل outfit متاعي، هذوكم الحاجات اللي شريتهم. خذيت ما كسرتش الحقيقة راسي برشا، خذيت ال set هذيكا، خذيت الفولاغ هذيكا، bien sûr foulard متاع العيد ما لازمها تكون كان من عند شادلي سيستر كالعادة. حطيت les bijoux متاعي، ولهنا زاد حضرت ال outfit متاع راجلي، وتعديت نحضر في الميك اب متاعي زاد كيف كيف. قلت لكم كل شيء par détail. حبيت نشارك معاكم الفيديو accéléré شوية هكا، عملت له معناها سرعت فيه شوية خاطرو ياسر بطيء. وكهو البنات، ولهنا bien sûr كي سمعت اللي العيد من غدوة ركبت ملوخيتي في الليل. ولهنايك ما شاء الله نهار العيد بسم الله ما شاء الله قرت زيتها حسيلو مع نص نهار هكاكا ماضي ساعة كانت حاضرة. هيكا ولهنا حبيت نصور من الشباك هكا الاجواء، فما هكا شوية بدا شوية mouvement هكا وكل خشيش رمحليهم بحوايج العيد. انا نشيخ الاجواء هذيا، تعجبني الاجواء هذيا، نموت عليها. هيكا هاو لهنا هيكا حبيت نوريكم الفازة هذيا، شوفوا محلاها. هذيا ام صاحب راجلي عامله كل عيديه هكايا الخشاشر، بعثت لبنتي حاسيلو الكيس هذاك معبي بالبونبون وعطاتها l'enveloppe هذاك اللي يحطوا فيه، حطيت لها فيه المهبه نتاعها. حاسيلو عجبوني على الاخر، قلت نبارتاجيهم معاكم. ولهنا هيك فطرنا، c'est bon الملوخية بسم الله ما شاء الله، جيت نودكم ولا نشهيكم. هيكا ولهنا هيك bien sûr تعديت زاده احسن حاجة زاده نحبها، كل شيء كل شيء كل شيء نحبه انا في العيد، راهو les détails الكل. لهنا تعديت نحضر في الصحنه نتاع الحلو نتاعي اللي باش نفرقهم على الحباب، كهو معناها ال famille هكايا وكل شيء، نعمل لهم اصحنه هكايا كما قاعدين تشوفوا. محليهم والله، ان شاء الله يا ربي كل عام واحنا حيين بخير. والله محليهم الحاجات هذوما، يعجبوني على الاخر، ان شاء الله ديما هكا كل عام هكا. c'est bon لهنايكا حضرت الصحن متاعي وكاو البنات، ولهنا c'est bon حضرت اللمسة الأخيرة، حطيت شوية بارفان ويكا وحاسيلو قاعدين يستناو فيا لهنايكا. هيك وحاسيلو شرايكم في ال outfit متاعي؟ حبيت حاجة simple، ما حبيتش حاجة هكا معناها نتعب مخي برشا ونكسر راسي برشا، حاجة simple ومحلاها هكا و pratique. وحاسيلو شخت عليه ال outfit متاعي. هكا ولهنا وريتكم ال total look متاع بنوتي، ان شاء الله ربي يحفظها وربي يبقى عليها الستر يا ربي. هاي كتوري فيكم في les détails. هيكا والبنات باش نخليكم حاسيلو تكملوا الفيديو. مشيت لدارنا ونوريكم الاجواء هكا في ثنية تعدينا على معناها في سيدي سالم، معناها ال partie هذيك متاع ال manège وكل شيء، تعدينا ماشية لدارنا. حبيت نشارك معاكم الاجواء، خليكم معايا. I معناش. وحابب ايه، قديش بحس ويلي بتلاقيه والله خلصوا بهالايام. عيونا شو ارتحت لهم وحكيها غيرن كلهم، ويلي مثلها بس موجودين بالاحلام، موجودين بالاحلام، بالاوهام، بالايام يلي مثلها موجودين. يا ريت انا عبطناها. شوية عاد خلصوا. بالمنام يلي مثلها موجودين بالأحلام، موجودين بالأحلام، بالأوهام، بالمنام يلي مثلها موجودين بالأحلام. معبية ما شاء الله. بالأوهام، بالمنام يلي جرك في الجمال، شفتوا؟ اغزر اغزر هاكا. بالمنام يلي مثلها موجودين بالأحلام. يعني نقعد. حبتني على حالي، عاملة جواتي ولا بصير. شكون عنده الأولوية؟ مش يعني سارة، مش rond-point، خاطر مفترق عادي. يا اخي داركم. روحتم مقرة. اه، ما قعدناش برشا برشا. ان شاء الله عيدكم مبروك. عيدكم مبروك، ان شاء الله عيدك مبروك، ان شاء الله عيدكم مبروك. ايش رايكم؟ هاي؟ هذه اختي، هذه اختي، وهذه بنت خالتي. مع اعملي مانيكير، مانيش عامله خاطر. مش على ميسي ميسي نطعم. اه. ميسي طعم لو أحمل ولا والدي؟ وردي. إذا أحمل، إذا والدي قوس قزح تحب. اعملي مثال. إذا قوس قزح تحبه. ايه. عملت لك. ميرسي، كنا نشيحوا. إيه. تن هاي. هاي الماكينة. هاي. تن، ميرسي، واو. طب نعمل لك الحميد. اعملي حميرة. قوس قزح هو.